شرائح ذكية للتتبع يمكن استخدامها في عدة مجالات، منها الجانب الصحي والصناعي والإنتاج والتوزيع وغيرها. بعض التطبيقات التي توفرها هذه التقنية حماية المواليد من الخطف والتبديل ومراقبة وتتبع الأجهزة الطبية في المستشفيات، إلى جانب مراقبة المخزون في المخازن أوتوماتيكيا، كما يساعد على التعرف على مكان أي جهاز بالمنشآت والتأكد من عمل الصيانة له في الوقت المحدد. أهم شيء في مواضيع اللي هي التقنيات التتبع يعني تحديدا شيئين. الأطفال. أيوة، الأطفال والأزواج. أنا بعرف أنه في أحد الزميلات الأزواج. أيوة الأزواج. شلون يعني؟ عشان نعرف راح فين. أنت هتقعدي له كمان فين رايح؟ ما هو عشان كده التقنية تسهل عليك الموضوع. طيب عموما احنا أول سؤال لضيفك الكريم لو سمحت. للحديث أكثر عن الموضوع ينضم إلينا الخبير التقني شادي نوري. هلا وسهلا وصباح الخير. صباح النور. توافقنا الرأي ولا لا؟ للرجل عاد؟ اهلا صباح النور. تبغوا تتبعوا الازواج؟ ايوه. لا لا اكيد، يعني احنا التقنيه نستخدمها في حاجات كثير، بس تتبع الازواج يعني ما اعتقد انه لسه اعتقد انه لو طرحوا الموضوع هذا راح يكسبوا كثير، صدقني. بالضبط. ملايين هتيجي على انتوا لا تشيلوا هم. ممكن فعلا. طيب يعني خلينا نتعرف اكثر على هذه التقنيه شادي. طبعا هي تقنية عبارة عن استخدام لتقنية موجات الراديو أو الراديو فريكونسي ايدنتيفيكيشن، وفي ليها ابلكيشن كتير، واحنا يعني نطبقها في كذا مجال، سواء في المجال الصحي زي اللي احنا تكلمنا عنه في التقرير قبل شوية، أو في مجالات أخرى. بكل بساطة احنا في مشكلة موجودة عالميا سواء عندنا أو في الخارج، اللي هو ممكن يحصل خطأ في تبديل المواليد في المستشفيات، بما انه يعني في تشابه بينهم في الحجم والشكل وكذا. فاحنا بنستخدم هذه التقنية انه الطفل او البيبي من لحظة ولادته بنركب عليه، او طبعا طاقم التمريض هو اللي بيركب هذه الاسورة للبيبي وللام في نفس الوقت. معك السوار يا سيد شادي؟ لو معك نموذج يعني؟ مش معي دحين، المره الجايه ان شاء الله, إن شاء الله. نجيب لكم. اتفضل كمل. ايوه. فبعد كده احنا عارفين انه احيانا في المستشفى البيبي يضطر انه يروح لحضانه او يروح يعمل بروسيجر معينه. في هذه اللحظات او في هذه الاوقات اللي يكون بعيد فيها عن امه ويرجع لها مره ثانيه، هذا الوقت اللي ممكن يحصل فيه التبديل. عشان كده هذه الاسوره بتعطي صوت للممرضين، غير انه طبعا في النظام تبين لهم في الكمبيوتر، بتعطي لهم صوت انه هذا البيبي فعلا صحيح اللي اعطيته لامه او خاطئ، عشان نتجنب حدوث مشكله بعد كده. طبعا هذا بالنسبه لجزء التبديل اللي تكلمنا عنه، او حتى تتبعه في داخل المستشفى، فين موقعه الان، فين راح، ليش راح هنا، واي مكان ممنوع انه يطلع منه زي ابواب مستشفى، ابواب الاقسام. قبل لا يوصلها الطفل النظام بيشوف انه هو متجه في هذيك الناحيه وبيقفل كل الابواب، فبيكون دائما محطوط في سيف اريا، ما حد يقدر ياخذه برا المستشفى الا بالديسشارج طبعا اللي سووه الموظفين. طيب بس عشان نبسط الموضوع اكثر سيد شادي، يعني هل هو يعني يعتمد على نظام زي الجي بي اس اللي هو التعقب، ولا هو نظام تعريفي اكثر، يعني انه كانه كل شخص يعني يصبح له كود او رمز؟ طبعا نظام الجي بي اس هو تعقب خارج نطاقات المباني في الاماكن المفتوحه، هذا نفس الشيء ولكن باستخدام اما الواي فاي اللي يكون موجود في المستشفى، او باستخدام شبكات راديو اخرى احنا نركبها حسب ايش اللي موجود. وهو فعلا يتعقب هذا الشيب زي ما شرحنا قبل شويه، ويحدد أيوة. دائما مكانه. غير كده انه هذه الشيب سمارت، فحتى هم يتكلموا مع بعض، يعني انا اشوف الشيب الثاني واقول اوكي هذه الام صح تبعي او غلط، فهو اكثر زي ما احنا شايفينه في التقرير الان في الصوره. هذه التاجز فيها خاصيه يعني انهم ممكن يتكلموا مع بعض. احنا طبعا عندنا اي جهاز في الدنيا او اي شخص ما حيتكلم معانا، خصوصا لو تكلمنا على
جهاز طبي او تكلمنا على طاوله او تكلمنا على كمبيوتر، ما نقدر نتكلم معاه كبشر. فباستخدام التكنولوجيا الار اف اي دي احنا ممكن نخلي كل شيء يتكلم معنا ويصير سمارت، او ممكن نخليهم يتكلموا مع بعض، يسموها ماشين تو ماشين انتراكشن. فهذه التاجز تتكلم جميل. مع بعضها ويشوف انه فعلا انا متطابق معاه ولا مش متطابق جميل. معاه. طيب سيد شادي، ذكرنا انه المخازن ايضا ممكن تستفيد من هذه التقنيه، كيف ممكن تعرف لنا الشيء هذا؟ صحيح، هو في طبعا استخدامات كثير. خلينا أسهبنا في شرح حماية الأطفال، خلينا نتكلم عن الأشياء الثانية. في عندنا مثلا تتبع الأصول اللي في أي منشأة سواء مستشفى. احنا دائما نتكلم عن مستشفيات كثير لأنه هي أكثر فوكس عليها دائما، لأنها طبعا بتخدم حياة المرضى وبتخدم الناس. نعم. ولكن في اي منشاه عموما اي اصل ثابت ويسموه الفيكست اسيتس او الايكويبمنتس اللي موجوده في هذا المكان، بنركب برضو عليها شريحه بنفس الطريقه بطريقه خاصه، وبنبدا بتتبعها في المكان هذا. في المستودعات ممتاز. وفي المخازن الكبيره بيكون كمان شيبس اصغر جميل. من هذه بتتركب على كل الاجهزه او فيصير الجرد مثلا اللي بيسوي جرد سنوي جرد يكون آلي. ممكن ليش يصير الجرد سنوي؟ بالفعل ممكن يسهل يومي. عملية الجرد ويصبح كل شيء اوتوماتيكي. على العموم يعني للأسف انتهى وقتنا. شكرا جزيلا لخبير التقنية شادي نوري على هذا الاستعراض السريع لآخر تقنيات يمكن التعقب والتتبع. شكرا.